نرحب بكم مشاهدينا في حصتكم حاجي مع خالتو دوجة ونوالي. دايما تلاقيكم بالفرحة، بالضحكة وبالأطباق المتنوعة. خالتي دوجة، السلامة الغالية، واش راكي؟ غلية باتك. الله يسلمك. كامل راهم يتواصلوا معنا ويقولوا لنا نحبوها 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 بزاف، واش تقولي لهم؟ كل ما نحبكم. ايه. وحاجه اللي نحبها انا فيك اللي هي بنياتي. بنياتي. إيه. انا ثاني نحبكم يا بنياتي. ها انا جينا انا ونوال جبنا لكم الاطباق اللي راكم تسناو فيهم. اللي دائما كاين خبز وكاين un plat باش ما تزيدوش تخموا واش ديروا واش تطيبوا مع خالتي دوجة، غير شوفوا وطبقوا. هذه هي. ايه عندنا الخبز راك تشوفي محشي. الله يعطيك الصحة. احنا من قبل ما نبداو نقولوا لهم كامل اللي راهم يشاهدوا فينا الارقام اللي راهي اسفل الشاشة هي الارقام اللي تقدروا تتواصلوا بها معانا. ايوا يقصروا معانا، حنا رانا نخدموا وانتم قصروا زهيونا معكم. voilà فرحونا. هذه هي. اي والله. خالتي دوجة واش نبداو في الخبز. ايه اللي راح يكون محشي. وعندنا خبيزات محشيين. وعندنا مكالمة. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس ولا عليك؟ الحمد لله. باش نسلم عليكم وصحة وعندكم. الله يسلمك. مرحبا بك. الله يسلمك، هاني معاك خالتك دوجة. يسجيك ويعافيك. يعيشك. ربي يعيشك ان شاء الله. يحفظك. موسوعة مدرسه كبيرة. ربي يحفظك. والله بصحتكم. حاجة اللي ديرها تعرفي مع الاخر تشوفيها الطبع وشان. والله عجبتني، بارك الله فيكم. وفيكي بركة، ربي يحفظك تعيشي. حبيت ولا حبيتوا. ايوه. طاجين المعدنوسيه. المعدنوسيه. فكرتي ولا غير مليحة؟ مليحة شتي. ما درناه شو هذا ال programme ما راهوش تاع رمضان، ما راناش عندنا المعدنوسيه. ايه حبيتي في ساير بصح حتى في رمضان ويجي. يجي حتى في رمضان والمعدنوسيه تليق. ايوه ان شاء الله. ما يكون غير خاطرك ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. ربي يحفظك يعيشك. الله يسلمك. هذا ما كان غير المعدنوسيه. حبيتي غير المعدنوسيه؟ ما كاش مشكل، على العين والراس. كل يوم انا نتعلم وانا نسيديو. اي يسلمك يعيشك. هذا الحمد لله يعني. يحمد رايك. ايه كل حاجة نحبوها جديدة ونحبوا جديد بصح تاع الزمان، حاجة اللي ما نقدروش نستغناو عليها. ايه صح. امين وليك ان شاء الله. يولفك الخير ان شاء الله يا بنتي. عايشك يطول عمرك ان شاء الله. امين. الله يسلمك. ربي ان شاء الله واياك. يسلمك. ربي يحفظك يعطيك صحيحتك، وان شاء الله انتم تاني تصوموا بصحة ولهنا وتعيدوا ان شاء الله بصحة ولهنا. انت ثاني ربي يجمع لك وليداتك. يعطيكم الخير والعافية. امين ان شاء الله. ان شاء الله. الله يسلمك وصحة سحورك. وانت زاده صحة فطورك انت ثاني. مع السلامة. الله يسلمك بنتي. خالتي دوجا نعاودو نولو واش راهو يستنى فينا. هو قلتي لي خبيزات راح يكونوا محشيين بالطرف تاع الدجاج اللي راهو طايب من قبل وشوية تاع الفخوماج. الله الله. حنا هنايا نقول لكم تقدروا تستغناو على البوراك وديروها هذه في بلاصة وتجوزوا بها الشريبه. الشريبه. خالتي دوجا نبداو ان شاء الله على بركة الله. الجفنه كالعادة. الجفنه ولا كيما يسموها واحدة اخرين القصعه. القصعه ها هي. بسم الله. نسخن شوية الماء. سخني دفيه لي الماء. فرينه. ايه نبداو في الفرينة. الفرينة هذو نديرهم برك في الجنب هكا. هذه هي خالتي دوجا الفرينة البيضاء. ايه ماشي كاملة. alors واش عندنا؟ الفرينة. انا ندير وقولي لي. ايه فرغي. خلاص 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 خلاص. جينا الله يبارك ناكلو ونوكلو. دايما دايما حنايا ناكلو ونوكلو. دايما خالتي دوجا تحب انه عينها هي ميزانها كيما ناس زمان. أيوة. ما زالت هذيك العادة تمشي بيها. نديرو الابيض هنا. ايه الابيض ايه هنايا، وهذه خليها ها هي ديريها ثم. لا وهنا نحتفظوا للصفار. صفار حتستعملوه باش نديروه من الفوق، نخلوه de côté. ايوا واش ثاني خالتي دوجا؟ ايه عطيني الزيت. الزيت زيت عادي. ايه بسم الله. نزيد زيدي شوية. ايه نزيد خالتي دوجا هكذا قولي لي باش تجينا مبسه. ايه bien sûr هكذا voilà. سخن الماء السخن. واش نزيدو ثاني؟ خلاص الملح c'est bon voilà هنا صافي. نزيدو شوية تاع الماء. ايه شو بسم الله بسم الله بسم الله. وقولي لي دايما تحرحري هذيك الخميره اللي درتيها بشوية تاع السكر. ايه ونوجد لك الملح باش نلقاوه ساهل، ما ننساوش الملح. والملح من الافضل في العجين ديروه في الاخر. ايوه العجين الماء شوية سخون، ما لازمش يكون الماء سخون بزاف. ايه هذه هي النصيحة اللي يتمدها لكم خالتي دوجا. دايما على جال الخميره، نحرقت الخميره خلاص ما يتخماش. يعطيك الصحة. alors نتوما دايما الماء اللي تبلوا به ولا تلموا به العجين انه يكون دافي، ما يكونش السخون يحرق. اذا كان السخون يحرق راح يحرق لكم الخميره واللي في تاعها والعجينه تولي خلاص. voilà وقيلا عندنا مكالمة خالتي دوجا. الو السلام عليكم. لاباس الحمد لله، وانتم لاباس؟ الحمد لله. حليمة من مسيله. نعم شكون من مسيله؟ حليمة من مسيله. الله يبارك. حليمة واش راكم؟ ناس مسيله كامل نسلموا عليهم. الحمد لله. هاي معاك خالتي دوجا. ايه هاي تسمع فيك. أنا معاك خالت بنتي هاني. لاباس انا لك الخير، سوال عليك. الكلمة ما كاينش تسمعي. مانيش للاسف ماهيش تسمع مليح. عاودي واش قلتي لنا اختي الكريمة حليمة؟ واش قلت؟ راكي تسمعي فينا حليمة؟ الو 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 انا نسمع. نعم تحبك يحبك الخير، وانا ثاني نحبكم ونبغيكم كامل. لازم خالتي دوجا لازم نطلع عليكم عبر قناة زهرة تي في، في قناة زهرة تي في اشهى الوصفات. الله يسلمك بنتي عايشك. واش راكي حابة تشوفي مني؟ اي نروحوا نجونا كوسفيطي. ربي يحفظك يعطيك الصحة. انتم دايما معروفين بالكرم، معروفين. أي والله. ناس بالضيافين بزاف. نعم اي ما كاش مشكل. حنا دائما هاد الارقام اللي تشوفوها اسفل الشاشة باش تتواصلوا معنا، تحكوا معنا، تقصروا معنا ونسمعوا صوتكم ونتونسوا بيكم. ربي ان شاء الله يحفظكم وصحة فطوركم. الله يسلمك وصحة فطورك وصحة سحورك. الله يسلمكم الله على خير. بسلامه بسلامه. نزيدوا شوية ثاني الماء. قلت لك برد شوية سخون normalement راه حرق لي. خلاص معليش ما كاش مشكل خالتي دوجا. حنا واش نديرو حنا دوكا واش نعاودو نذكروهم بالوصفه هذه و même temps الماء راهو يبرد شوية. هذا هو المباشر، لازم تسمعوا كامل واش كاين عندنا. ساعات الامور تجري كما نقولوا كما ماشي كما نحبوها حنا. اي والله حنا ال bouilloire سخناه راهو سخون الماء بزيادة، وباش ديروا في الخبز يعني تخاف على الخميره انها الخميره يقعد لي حنا ما نضيعوش الوقت. تشوفوا الخبيزات شي خامرين. انا فتحت هكا باش يخرج ما كاش طاس هكا البارد دوك نشوف و entre-temps حنا ما نضيعوش الوقت نعطوا لهم. المقادير تاع le plat. تاع ال plat هذايا. اللي هو اللي هو قلتي لي مقبلات roulé تاع الباذنجان. باذنجان بالدجاج. واش راح يكون فيه خالتي دوجه؟ فيه الدجاج، الدجاج فيه حبيبه بصل، شوية زيتون، شوية هذا ما كان، شوية سمن، شوية تاع السمن، شوية تاع السمن، ماشي حاجة يعني، ماشي حاجة. alors نعاودوا نذكروا باللي اليوم كاين roulé بالباذنجان اللي هو شرائح تاع الباذنجان يتقلاو يتحمروا شوية زيت، وعندنا يعني واش عندكم واش تحبوا من طرف تاع الدجاج، شوية تاع السمن، والدجاج هذاك نقطعوه عليه مربعات exactement. نتوما كي واش عندكم، والزيتون اللي راح يكون في المرق، المعدنوس للتزيين، والقرفه، الفلفل الكحل والملح بلا ما نحكوا عليهم كي تكون مرقه. voilà صحيح هذه هي. alors نعاودوا نولوا الوصفة تاع الخبز. الخبز شوفي بالك برد، ها هو برد شوية. بسم الله. دايما النصيحة اللي مدتها لكم اليوم خالتي دوجه انه ما تستعملوش الماء السخون بالبزاف في الخميره. نزيدوا شوية تاني لهنا. خالتي دوجه حتى كان يكون عندها مشكل في الماء سخون ولا في حاجة في الخبز، ها شوف بردو بجهة اخرى، خليت الخميره من هنا، هاي والله تعرف كيفاش تحل المشكل باش تبرد بطريقة ذكية، وحنا لازم نتعلموا منها. هي اللي بلاتو حطاتو من لهيه باش الخميره تتفاعل وراهي تلم في العجين من جهة واحدة اخرى. voilà بعد بعدك تخلطهم للزوج. voilà زيدي لي الماء، نزيدوا الماء ونزيدوا الملح. خالتي دوجه درت الملح، درتي الملح، مالا نحيه. تزيد تكسري مع المرا وانا درت. يعطيك الصحة. هنا دايما الخبز تاع الفارينه تعرفوا باللي ينطم برك، ما تقدروا يعني تقدروا ما تخبط برك، ما تعجنوش، ينطم برك c'est bon. نزيد لك خالتي دوجه؟ زيدي زيدي. هنا تاني لازم خالتي دوجه اللي تقول لي نحبس ولا نزيد في الماء، يدها راهي في العجين وتعرف ولا محتاج زيادة ولا خدا الكمية اللي يحتاجها. و normalement خالتي دوجه عندنا اتصال. الو الو، عالسلامه، واش راكم؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. ومنين راكي تواصلي معنا؟ مانيش مباشر. قولي راكي تسمعي فينا؟ ماناش نسمعوا فيك. نعم راكي تسمعي فينا، منين راكي تتواصلي معنا الاخت الكريمة والاسم من فضلك؟ فاتحة متيارت. فاتحة متيارت، نقول لك صحة رمضانك ورمضانك بالصحة ولهنا، وخالتي دوجه يتسمع فيك. راني نسمع بنتي، راني نسمع، مرحبا بك. الو راكي تسمعي فينا؟ راكي على المباشر اختي الكريمة، تفضلي، راهي تسمع فيك خالتي دوجه. راني نسمع فيك. راهي تسمع فيك. oui راهي تسمع فيك. الو oui راهي تسمع فيك خالتي دوجه وراكي على المباشر، تفضلي. للاسف بايش تسمع. اي والله صح. نقول لها ان شاء الله تعاود الاخت اللي تواصلت معنا متيارت تكرر الاتصال، وان شاء الله تحكمنا ونحكوا معاها. ان شاء الله. خالتي دوجه نزيد لك الماء. voilà. بس اليوم عندنا امنو بزاف شباب، وعندنا تحلية اللي دائما خالتي دوجه تقول لي علاه تقولي لي surprise، نقول لهم واقيلا ما خدوهاش surprise اليوم. ماشي surprise. راح نديروا المحلبي اللي نحبوه أمه مرة ولا زوج في رمضان. في رمضان احنا دائما المحلبي نحبوه، بصح نلقاو ال flan دائما غالبو. اللي ما لقاش واش يدير دير ال flan، وال flan نلقاوه في كل دار، والمحلبي نديرو خاطره في الزمان، خاطره في غره، خاطره في غره. voilà ملك اليوم حبينا ان شاء الله يكون في ال programme تاعنا باش اللي نساه نفكروه فيه، واللي ما يعرفوش ممكن يكونوا الناس ما تعرفوش ثاني يشوفوه ويتعلموه. voilà. خالتي دوجه راهو مليح الخبز. نزيد العجين، نزيدوا له الماء ولا c'est bon؟ مليح جبل بين حطين حط خلاص. اليوم عندنا خبيزات محشيين بالفروماج والدجاج. الدجاج راهو طايب من قبل، والتزيين تاعو راح يكون بشوية تاع زيتون، des noyautés effilés، وحتى عندنا الجلجلان والسانوج اللي راح يكونوا من الفوق. وانتوما بلا ما نسقسي خالتي دوجان نقدر نقول لكم تقدروا تستعملوا واحد فيهم ولا واش قاع. نقدروا نديروا الزيتون وحده، ونقدروا نديروا السانوج والاخر وحدهم، ونقدروا نلموهم كيما راح ديرهم اليوم خالتي دوجه. وكي راح ديرهم عرفوا بلي راح يزيدوا في البنه وراح يزيدوا في الوجه تاع الخبز اللي راح يشهينا. اي والله. شوية برك فرينه في يدي. نزيد لك الفرينة. حتى نحكها باش عندك الحق باش تنحى زيادة تاع الخبز. voilà. تاع تبقى في الجفنه واش عليه. انا زربت طيبتوني غير نقول الخبز. وهو مازال عجين. مازال عجين. لا لا يطيب يطيب ان شاء الله. احنا دائما كما كنت تشوفوا خالتي دوجه دائما تسلك يديها وتنحي هذيك الزيادة تاع العجين بالفرينه كيما يديروا ناس زمان. انا ما نحبش نخليها ونروح نغسل يديا والعجين خسارة. خالتي دوجه انا تاني ندير هكذا. دائما هذيك شوية تاع الفرينة الزيادة اللي نديرها في العجين نديرها في يدي. voilà هكذا. وهذيك تسلك. تسلك ها. وحنا نحطوه ينحط ومن بعد نلايمها بشوية زيت. هذه هي كي العادة والعوايد خالتي دوجه العجين تاعها تخليه يريح المرة الاولى ولا deuxième fois يدخل لل four، يعني تريح يريح ومعك تفاصونيه، ومن بعد كي تفاصونيه يعاود يريح ثاني باش يدخل لل four. voilà لازم تخرجي له الخميره وتعاودي تاعه. هذه هي. كاين بزاف اللي يعرفوا، بصح حنا ماذا بينا نركزوا على الاطباق اللي نقدموها وعلى النصائح اللي على بالي الاغلبية يعرفوها، لكن كاين المبتدئات اللي ما يعرفوهاش. alors ماذا بينا دائما نسمعوهم. هذه هي ونخلوها ترتاح. خليها ترتاح باه نسقمها بزويته. ونروحوا ال plat اللي حبه الباذنجان راح اليوم يتمتع بالطبق تاع اليوم اللي راح يكون ساهل و les ingrédients، يعني ما تطلبش حاجة كبيرة. الطريجره فاش نديرو؟ جيبي الطريجره هذيك الشابة، هذيك الهيله، هذيك الشابة. وقيلا عندنا اتصال. الو. السلام عليكم. الله عليكم السلام. هاي يسلمك، صحة رمضانك انت ثاني، رمضانك بالصحة والهنا. ان شاء الله يا رب ان شاء الله. هاي يسلمك بنتي. قولي لي منين راكي تواصلي معنا؟ انا من oui، قولي الاسم تاعك. مروه. مروه من ولاية بومرداس. oui خميس الخشنة. خميس الخشنة. exact. الله يبارك. مروه قولي لي راكي شحال في عمرك؟ عمري 17 سنة، عندي 18. الله يبارك، 17 سنة. وراكي تعلمي شوية الطياب، راكي تدخلي للكوزينة. طبعا مع ماما. راكي ديري ال dessert، ال flan، بوراك. oui بوراك، ندير شوربة فريك. الله الله. ايه ما شاء الله راكي خلاص. الله يبارك، راكي تعرفي كلش. والله حبيت نهضر معاها خالتي دوجه. ايوا هاني معاك بنتي. ها هضري. الله يبارك يا بابا، واش راكي؟ لاباس ولا عليك، يسال عليك الخير بنتي، عيشك يطول عمرك. الله يا بابا توحشناك. اي توحشك الخير ان شاء الله. والله حبيت نشوفك هكذا. ايا اروح راكي غير في بومرداس، راكي غير في بومرداس. يطول عمرك يا بابا. ارواحي تشوفيها وتزيدي تذوقي من يديها. ان شاء الله يا بابا. وين جايين exact؟ حنا رانا غير هنا برك في العاصمة. وين exact زعما؟ العاصمة. جهة الشراقه. الله يبارك، الله يبارك. يبارك فيك ان شاء الله. ارواحي سقسي على زهره تي في وروها لك. ان شاء الله يا بابا. تصيبيني فيها. الحمد لله ماما مبسوطة فيكم. ربي يحفظك، لازم تبعينا. حنا رانا كي شوفي صايمين وواقفين والمباشر هذا باش نسمعوا صوتكم وتسمعوا صوتنا. ماذا بينا لازم تكونوا دائما تبعونا. ان شاء الله يا بابا، ان شاء الله. ربي يحفظك مروه، يعطيك الصحة بنتي. ما شاء الله. ربي يحفظك، انت اللي ما شاء الله عليك، وربي يحفظك. ان شاء الله يا بابا، يسلمك. ما نطولش عليكم، صحة رمضانكم. وصحة سحورك وصحة فطورك وصحة رمضانك وصحة عيدك مروة، كامل قلتهم لك. ربي يحفظك. شكرا شكرا. يعطيك الصحة بنتي، مع السلامة. طريق السلامة ان شاء الله، بالسلامة عليك. ان شاء الله. Alors خالتي دوجا، نروحوا للطبق تاعنا اللي انا جبت لك، نوجد لك الزيت. هذا الاول الزيت ونسخن bien sûr كالعاده. Voilà خالتي دوجا، راني شعلته والزيت راهو قدامك، ونزيد نقرب لك السمن والبصل ونزيدو تاني القرفه. الباذنجان يرفد شوية الزيت. يحب بزاف الزيت، تقول l'éponge. يشرب. يشرب. الحاجة الاولى البصل. مغرفه صغيره. مغرفه صغيره. ها هي عندنا السمن والزيت في الاطباق كي يكونوا traditionnels، دائما خالتي دوجا تحب يكونوا حاضرين شوية شويه، ما نكثروش منهم، بصح الزوج يمدوا بنا. لازم البنه. ودائما العود تاع القرفه، ونجيب لها الفلفل الكحل والملح. هذا ونقص منه. Alors عود صغير تاع القرفه. Voilà، مغرف. مغرف. دير الملح مغرفه تاع باش تخلط. تخلط باش نحركو. دائما قلنا سيليكون ولا مغرفه تاع الحطب. تاع الحطب. فلفل الكحل. وفلفل الكحل اللي نجيبو. واش تاني؟ هذا ما كان. كاين كرويه، عطيني كرويه. كاين كلش خالتي دوجا، كوزينه راهي الله يبارك، حاجة اللي تحبيها تلقايها. ها هي الكروية. الطبق تاع اليوم راهو حاجة قليله تاع les épices وهي تاكد في البنه. عندنا شوية كرويه. ديريها مع الاول تاني. اي والله تقلى. Très bien. Alors حاجة خفيفة من les épices، دارت خالتي دوجا شوية تاع كروية وفلفل الكحل. وماذا بينا الارقام اللي راكم تشوفوها اسفل الشاشة تتواصلوا، وان شاء الله يا ربي نسمعوا صوتكم وتسمعوا صوت خالتي دوجا. واش قلتي؟ قطعية. قطعية والخدمي. خلاص انا نهضروا ونفهموا بعضنا. ايوا Voilà، بسم الله. ان شاء الله برك نلقى الخدمي ولا خدمي ولا موس اللي جات اللي جات. واش حبيتي؟ كاين les deux. عطيني واحد واحد منهم. واحد. هاي نعطيك هاي الخدمي. هاي الخدمي. عندنا دائما الدجاج واش عندكم، و de préférence le blanc de poulet كيما راكم تشوفوا، لانه خالتي دوجا راهي تقطعوا des morceaux صغار. اي والله هكا. وراح ديريهم يتقلاو. ايه يتقلاو. إيه. الطبق تاع اليوم راهو اكشتو. احنا دائما كما قالت خالتي دوجا باللي الباذنجان يحب الزيت ويشرب الزيت، وراهو مقلي شرائح. راهي هنايا فضلت انه يكون blanc de poulet parce que ال blanc de poulet ناشف. ومع الباذنجان راح يكون يعني راح يكون عنده l'équilibre، حاجة اللي تشرب الزيت وحاجه اللي ما تشربش. يعطيك الصحة يا خالتي دوجا. هذا ما فيش ليدام. تخليني نعرف باللي راكي طيبي حساب. راكي تخمي في كلش. شتي نخمم. Oui. يعني ناشف هذا ما فيهش ليدام. يعطيك الصحة. ال blanc de poulet معروف باللي ما فيهش ليدام. Voilà. وعندنا par exemple لو كان ال cuisse de poulet عرفوا باللي فيه la matière grasse. Mais ال blanc de poulet لا ناشف. ما فيش. ومع الباذنجان يكون مقلي. هذاك هو. هذا مع الاخر راح نديرو الزيتون. الزيتون dénoyauté اللي ديروه دائما كيما دير خالتي دوجا، تغليه في الماء سخون وتنحيلو هذيك الملوحيه. وكاين طريقه واحدة اخرى اللي نقول لكم عليها، انه تقدروا ديروا الماء من الغوبيني وديروا له مغرفه تاع فرينه. هذيك الفرينة مع الماء راح يشرب وتبدلوه مرة زوج حتى تنحى الملوحيه، وكل واحد كيفاش يحب. خلاص القطاعيه c'est bon، خبيها القطاعيه صاي. قطعت وخلاص. درتي شوية معدنوس خالتي دوجه. ايوه. كمل هذا اللي. وهادو تخليهم في الاخير. هذاك في الاخر كما نقول انا الشباح. ايه لازم الالوان يلعبوا دور. ايوه. Alors درنا هنايا البصل، ليدام اللي هو زيت وسمن، فلفل الكحل، كروية، الملح وشوية معدنوس، وهذاك ال blanc de poulet قطعته شرائح وخلاته يتقلى. يتقلى. دوك نرموا له الزيتون هذاك ثاني. هذا راح يكون في الاخير. هذا دوك تكوريه وديريه لي في جيه. D'accord، يعطيك الصحة، عطتني عقوبه خالتي دوجه. معليش، واش تقولي لي راني هنا. وشنو هذا الشرائح تاع الباذنجان؟ قالت لك اللي راح يكونوا بعد ما يطيب le plat هذا راح يكونوا نحطوهم من الفوق ونديروا لهم بغرفه تاع الخل ساير داير. على بها قلتي لي roulé بالباذنجان. اي والله. Voilà، هنايا تعرفوا الاسم تاع le plat هذا علاش. شتي نشوفوا الخبز خالتي دوجه. ايه الخبز دوك واقيلا عندنا مكالمة. الو. الو السلام عليكم. عليكم السلام، واش راكم؟ لاباس الحمد لله، وانتوما؟ الحمد لله. منين راكي تواصلي معنا؟ من الغرب؟ هدى من مغنية. من مغنية؟ مغنية. ايه الله يبارك. الله يبارك. ان شاء الله، ان شاء الله تكونوا بخير كامل الناس الغرب. ان شاء الله يا ربي. راهي تسمع فيك خالتي دوجه. راني نسمع بنتي، راني نسمع فيك. كي راكي منيمة معايا؟ لاباس، سال عليك الخير، السوال عليك حنونه. الله يسلمك، ربي يحفظك. اي الشكر ان شاء الله. كاش ما راكي حابة تشوفي ولا حابة تقصري معايا الاطباق تاع خالتي دوجه؟ والله ما كان مسكين الحمد لله. يعطيك الصحة، تعيشي. راكي حابة تسمعي صوتها؟ ها بلا غير خليها تهدر، سقسيها. هاني معاك حنا، واش حبيتي؟ حبيتي لاباس، سوال عليك حنونه، ربي يعيشك ويطول عمرك. راها معايا عزوزتي تبغيك عليك. بغيها الخير ان شاء الله. سلمي لي عليها. ولا راهي هاي يسال عليها بالخير ان شاء الله. ربي يحفظك. يسلمك. وانا تاني صحة رمضانكم. الله يسلمك، صحة رمضانك انت ثاني، ورمضان عجوزتك سالي عليها قولها يقول لك صحة رمضانك. كل عام وانتم بخير ان شاء الله، كل عام وانتم بخير يا رب ان شاء الله. ربي يحفظك، يعطيك الصحة، صحة فطورك وصحة سحورك. يسلمك ربي يحفظك. مع السلامة. يسلمك. الأرقام اللي راهي أسفل الشاشة تواصلوا معنا عليها، تسمعوا صوت خالتي دوجة وتقولوا واش راكم حابين تشوفوا من يديها، وإن شاء الله يا ربي نسمعوا صوتكم إن شاء الله، ونحكوا شوية حتى هذا الطياب هذا ولا هذا التحضير تاع الأطباق هذو ما نحسوا لهمش كي نسمعوا صوتكم تمتم كيما المرة اللي فاتت ما فهمنا والو. احنا نحكوا في التليفون حتى الأطباق لقيناها كملت voilà صح. هذه هي مليح واحد ينحي شوية على خاطره، صحيح، يخدم ويحكي في حاجة اللي تنفع، اللي تنفع. Voilà كمل لنا دوك الزيتون. وعطيني الماء نمرق شوية، الماء ماشي بزاف. Voilà الماء باش تمرق، ودائما يكون سخون، والزيتون درتو معاه. هاكي خالتي دوجه. تقلى جا شباب الله الله. شوفي حتى الريحة تاعو، الخضر وهذاك الصدر تاع الدجاج جا يشهي. شوفي ما شاء الله، حاجة اللي ديريها دائما تشهي. Peut-être تشوفونا حنا كيفاش نحكي انا مع خالتي دوجه وتقولوا واقيلا يتبالغ شوية، بصح يو كان تكونوا في بلاصتي حتعذروني، حتقولوا كيما راني نقولوا الزيادة. Alors دائما كي تشوفوا الطريقة تاعها كي تحضر وكي تبدا توجد وكي تبدا تقول واش دير، alors تعرفوا باللي دائما تخمم عليكم وتخمم انها دائما تمد لكم حاجة اللي ما مدتها لكمش، وهي دارت يعني قريب كلش. واش نديروا خالتي دوجه ثاني؟ واقيلا عندنا مكالمة. الو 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 السلام عليكم. الو نعم السلام عليكم. اش راكي؟ هاي والله لاباس، سال عليك الخير. الله يسلمك. الله يبارك. منين راكي تواصلي معنا؟ لا لا، بعيد الشر، ما تموتوش، لا لا. الله يبارك، هذه راهي من مسيله خالتي دوجا. مسيله. الله يبارك. يا حسرة، مرحبا مرحبا بكم صحاب مسيله. واش راكي؟ انا هذا زين. قالت لك ديري تكربابين. تكربابين، ايوه، راكم يحمل الخير ان شاء الله، ولادك يحمل ركم. والله نحبكم ونموت عليكم. ربي يحفظك، ربي يحفظك الخير ان شاء الله. هذا نورك. ان شاء الله، الله يربيكم ان شاء الله. والله نتفرجوا فيكم. الله يسلمك. قولي لي اختي الكريمة، مسيله واش يحبوا يشوفوا من عند يدين خالتي دوجا؟ قالت تكربابين. تكربابين برك، هذا ما كان. تكربابين كانت تبغيض الحاجه. الله يسلمك، يعيشك. شبح السفرة. شبح السفرة ان شاء الله، ان شاء الله. ايه، ما كاش مشكل. وشنو تاني؟ وشنو تاني؟ ايه، قولي لنا واش يطيب. الو، واش راكي؟ الو الو طفله، لا بس ولا عليك حنونه، ربي يعيشك. واش راكي؟ واش راكي انتيا، بخير؟ الحمد لله. واش طيبتي ولا واش راكي طيبي؟ انا. ايه، كيما حنا. ايه، واش تاني؟ خبز محشي. الله يبارك. الله يبارك. يعطيك. قولي لي، وشحال في عمرك؟ واش لها حاجة اخرى؟ شفتي؟ إيه، صغيره، الله يبارك. فحله، 17 سنة من مسيله. تحبيها، تحبي الكوزينه، ايه، يعطيك الصحه. اكي باينة بلي تحبيها، اكي باينة بلي تحبيها. وقولي لي، اكي تقراي ولا لا لا؟ نقرا. واش من السنة؟ نقرا deuxième lycée. الله يبارك. زيدي شوفي، كي قلتينا نحب الكوزينة فرحتينا، وتزيدي تفرحينا يو كان تقراي تاني مليح وتاخدي معدل مليح. ايوا. ان شاء الله. ربي يوفقك بنتي ان شاء الله. ان شاء الله. قولي خالتي دوجا دوجا نشبح فترة. ان شاء الله نديره لكم ان شاء الله. وتكربابين. بقاو على خير، صحة فطوركم. الله يسلمك، صحة فطوركم انتم ثاني. bye bye، نحبكم بزاف. السلامة، يحبكم الخير ان شاء الله. انا ثاني نحبكم، انا ثاني نبغيكم. مع السلامة. خالتي دوجا، انا دائما قلت نشبح السفرة ودائما نزيد نفكرك في تيكربابي. تيكربابي. هذيك ليهم وليا. ايوا. واش نشوفوا؟ الخبز. عجينتي. العجينة راهي الله الله ريحت وشبعت راحة. شبعت راحه. واش نديروا لها؟ نديرو بكل طمو شوية زيت. نزيدو شوية زيت، ها هي، بسم الله. ديري في كوانه في بلاصة باش. قولي لي برك خالتي. هكذا نزيد ولا c'est bon؟ اه، خلاص. خلاص. alors اليوم حنا تاني درنا خبيزات محشيين كيما المتصلة اللي اتصلت بنا من مسيله. وعلى بالي كاين الاغلبية اللي يديروا العجين، نقول لهم شوفوا قناة زهره تي في، شوفوا خالتي دوجا اللي دائما كل حلقة فيها العجين حاضر، وكل مرة تلقاو خبز يعني ماشي كيما اللي شفتوه من قبل، راهي تنوع فيه من كلش. نوجد لك سنيوه. هذا الخبز اللي يدخل لل four لازم له سنيوه. لازم سنيوه، فرشي له. نفرش لك، bien sûr. نجيب هذاك ال papier. اي. هذا واسمو؟ هذاك الكاغط اللي طيبوا به. ايه، راني جايباتو. alors دائما نقولوا ونعاودوا، اللي ما عندوش papier cuisson في الدار، papier الومنيوم وحتى papier film ما عنده. ايه، هذاك ثاني مليح، هذاك ثاني. صح. هيا دوكا كيف نكورو انا وياك؟ ايه، نعاونك. نكور وحدي. لا لا، راني هنا. بصح خدمي لي هذيك انتيا. Alors عاونيني في هذيك العجينة. نخدم لك la farce اللي هي الفرماج. ايوا ونزيدوا له طرف تاع الدجاج اللي كانوا déjà طايبين من قبل، ونخلطوا كلش. انا ثاني هذا ندير كيما كان راح ديري دوك، مولفه ندير les soufflés. Les soufflés. هذا البايت اللحم كي يكون بقى ليه يبقى نشدو ولادي يموتوا عليه. ودير لهم les soufflés. نقلي نقلي كيما نديروا البوراك. ندير البصل في المقله، تقلي هذاك البصل، ومن بعد ندير هذا اسمه الدجاج. ونزيد ندير البيض، فلفل الكحل وكاعيتك، ونديرو ونعمرهم. الله الله. ونعمرهم ونديرهم نطبقهم هكذا. هذه هي دائما الوصفات. وندير الزيتون ثاني كيف كيف من الفوق. يعني هذه دائما انت حبيتي اليوم ديري حاجة شوية جديدة. وكما قالت حتى les soufflés يكونوا بهذه الطريقة، يعني العجينة اللي ما تكونش كيف نهار نديروا لهم les soufflés ان شاء الله. les soufflés بالطابع، بصح انا نديرهم بالطابع. بالطابع شتي هذاك الطابع اللي تغلق باش يخرجوا كي الهليلات. يخرجوا كي الهليلات، يموتوا اليوم دوك في رمضان. كل يوم عندنا، كل ما يكون شوية يشد لكم شوية تاع الدجاج، هذاك هو الحساب. هاي والله يبقى لي شكون ما ياكلوش. تحطيه في الطبسي يقعد هكذاك، نشدونا ما نرميش. رانا غير نتشهاو خالتي دوجا والله العظيم. شوية من طيبو من طيبو من finalement à la fin. كي نقعدوا على الطابله شوية القيمة من القيمة من وخلاص. voilà وصافي داك الجواز يقعد، هذاك الدجاج يقعد. صح. نعاونك خالتي دوجا شوية في الخبز. نحطوا شوية باش يتفتحوا. واش نديروا دايما؟ انا نحط لك هكذا وانتيا دوكا خالتي دوج على بالك واش يديروا؟ يوزنوا. يوزنوا العجين باش يجي كامل كيف كيف. انا ندير برك ما نوزنش. انت راني نشوف في كلش عينك ميزانك. لا غير كل حاجة. وفي الاخر خالتي دوجا راه كلش يخرج مليح. يعطيك الصحة. شوفي قد كامل. voilà وحنا لا سلكناها. يعطيك الصحة. دايما راكي تنوعي وراكي تبدعي. ايوه هنا دايما الخبز هي دارت بالدجاج بال fromage، وانتم تقدروا ديروا حش واحد اخر. la viande hachée اللي يحبوها، يحبوا يديروا كاين اللي يحبوا بصل وطوماطيش، يديروها بصل وطوماطيش هكذا لداخل. واش عندكم؟ المهم على بالكم باللي راح تكون حاجة بنينه. تجي هايلة، حاجة اللي ديريها كامل يا خالتي دوجا تجي بنينه وتجي هايلة. Alors دائما وين نغلقوا تجي من التحت. الغلاق للتحت. تجي من التحت باش هنا في باش وجهها يكون شباب. Présenter. يعطيك الصحة. صحة يا خالتي الدوجة. على بالكم راني هاد الحصة وهاد يعني tournage وهاد الوصفات مع خالتي دوجة مانيش كاع نحس. انا القصره والضحك، ودايما نتفاهموا واش نديروا، دايما نقعدوا نقصروا على واش كنا واش درنا من قبل. Vraiment القصره تاعها بزاف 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 عزيزه. يعزك الله ان شاء الله. يا ربي يحفظك ان شاء الله. دايما يوش يقولوا ناس الزمان، يقولوا لك ربي لاقينا بالناس اللي خير منا. ناس هذه هي باش نتعلموا منهم. كيفاش درنا الله يبارك. الله يبارك. هذه هي قيس كامل l'équipe، كل واحد وحده وحده وحده. هذه برك شوية قعدت صغيرة، هذيك اللي ما ياكلش بزاف خلوها له، خلوها له. الخبيزات اليوم درناهم محشيين بال blanc de poulet، وكما قالت خالتي دوجا من قبيلات كي يقعد لكم تاع par exemple تاع البارح ما تلقاوش ديروا به، تكون كمية صغيرة، زيدوا لها غير شوية تاع الفروماج وراح تتحصلوا على خبيزات تقدروا ديروهم في عود البوراك ولا حتى تجوزوا بهم الشربه تاني. معليش معليش هاي كتفينا. كديري فرماج زيتون مازال زيتون من الفوق. نديروه من الفوق. هو قلتي لي جلجلان. واش تاني؟ الجلجلان. والسانوج. والسانوج. وكان اللي يحب يدير حبه الحلاوة، زريعه الكتان. هايلك شوفي الجلجلان والسانوج. والسانوج. ديري له الصفار تاع البيض من الفوق خالتي. ديري له. انا الاخرى هذه ولا مازالوا زوج. خلاص هذو كامل دايرين. هادو كامل. شاطرة خالتي توجه. الله يبارك. ça va. الله يبارك. وكيفاش قدامك هادو صغيورين هادو. غير قرنتهم ديروا حبيبه. ياك لقيتيها حساب. والله لقيتي لها حساب. كما ندير هكا شوفي. بلا ما طبيتها تجيك سهلة باش واحد ما يغيدو الحال. voilà. دوكا مقبيلاتو كان خليناها صغيرة راح تصيح له، حيغيدو الحال. يغيدو الحال. بصح دوكا راح اللي تصيح له راح يفرح بيها. اي والله. اي والله. هاكي كملنا الخبيزات. دايما نخلو لهم البلاصة باش كي يخمروا ويطلعوا ما يلصقوش. اي والله. هكذا. والخبيزات محشيين مازال غير نديروا لهم الوجه تاعهم. الوجه. اي والله. alors هنا واش راح نديرو؟ راح نديرو الصفر تاع حبه بيض، وراح نزيدو نديرو من الفوق الزيتون والسانوج مع جلجلان، ونخلوهم يخمروا وندخلوهم لل four. لل four. خالتي دوجا كملنا. كملنا دوك ناخذ فاصل ونولوا. قالت لكم خالتي التحلية تاعك ان شاء الله. فاصل ونعاودوا نولوا مع التحلية. مع التحلية راجعين. كيما نتوما دائما خفاف على قلبنا، واللي هي المحلبي اللي تعرفوه وتسمعوا به، وكاين اللي انساه نعاودوا نذكروهم به، واللي ما يعرفوش هذا الجيل هذا جديد اللي موالف بال flan وال crème dessert، نقولوا له بلي الحلبي هذا المحلبي vraiment dessert تربينا عليه حنا زمان، وكان تاع همه وشان وما فيه والو. ما فيه والو. ما فيه والو. عندنا المقادير نص ريتله تاع الحليب، وعندنا paquet تاع غبرة الروز اللي هي poudre de riz تاع الروز. voilà تاع الروز. وعندنا سكر اللي انايا في النص ريتله نستعمل 5 مغارف، وانتم تقدروا تنقصوا تقدروا تزيدوا يرجع ليكم. صح. لانه كلش هذا الشيء هذا كي نقولوا تحلية راهي لازم تكون فيها الحلاوة، والحلاوه حساب الذوق تاعكم. وعندنا القريفه، قرفه شوية غبرة نزينو بها، la vanille اللي راح تزيد في الذوق، وعندنا الديكور حنا واش حبينا، pistache نزيدوه مع القرفه، ولا نديرو شوش الورد اللي راهو داير حاله دوكا، كل واحد كيفاش يحب، كل واحد واش يحب يدير. نزيدو خالتي دوجا نذكروا اللي راهم يشاهدوا فينا واش نقولوا لهم؟ الارقام. وين راهم يجوزوا؟ اي والله راهم يجوزوا. راه دايما الارقام راهي في خدمتكم باش تتواصلوا معنا، باش تحكوا معنا، باش تطلبوا حاجة اللي راكم حابينها. وخالتي دوجا دايما تحبوا تسمعوا صوتها، ملا تواصلوا معنا على هاد الارقام تسمعوا صوت خالتي دوجا. حنا دايما المحلبي كما هضرنا عليه من كيما نقولوا التحليات الاصيلة العريقه تاعنا، ودوكا ام يزيدوا لها حاجة زيادة اللي تحبيها بزاف. الله بالك ما على بالكش واش نحب؟ ما نقولكش شوكولا. لا لا. وعندنا اتصال، وعاد نقول لك وشنو عندنا اتصال. نقولوا الو الو الو، نسمعوا فيكم. وعليكم السلام. واش راكم؟ الحمد لله. لاباس عليك الخير. الحمد لله يا ربي. شحال عندي وانا نعيط. شفتي؟ ما لازمش تقطعوا l'espoir، لازم تعاودوا تكرروا وتحاولوا حتى تحكمونا. اي والله. رانا على المباشر، تفضلي. راكي تعيطي واقيله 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 من الصيف ولا من العلمه؟ انا ايه معليش نعيط من العلمه، يعني نعيط كبيرة. هاكي هنايا برك ما راكيش راكي ما بين العاصمة وما بين تاني سطيف والعالمه، راكي ما بين وبين، ما بين البينين. ايه مانيش نسمع فيك. كيف عاوديه هضري. قلت لك انا ولاية البويره. ولاية البويره. ايه ايه دائرة عين بسام. كملي. الله يبارك الله يبارك. قولي لي الاسم تاعك اختي الكريمة. واش قلتي؟ الاسم تاعك؟ حورية. الله يبارك عليك حورية. حورية قولي لي خالتي دوجا كي تعرفيها وتشوفي الاطباق تاعها ودايما الله يبارك راهي مكفيه موفيه، واش حاجة اللي راهي في خاطرك كي حابة تشوفيها من عندها؟ الله يحفظك ان شاء الله. شفتي شوفي كل وحده. يبارك فيك يبارك فيك حورية. كل وحده تتمنى تكون عندها عجوزه كيما خالتي دوجا، تتعلم عليها، تعاونها، تخمم عليها. يبارك فيك حنونه، يبارك فيك. يبارك فيك ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. حورية واش طيبتي اليوم؟ ايه بصحتك. ظلمه كيفاش، فلفل ولا؟ لا بالموز البطاطا. ايه الله يبارك بصحتكم. ايه بصحتكم بنتي. قولي لي واش راكم ان شاء الله حابة تشوفي من عند خالتي دوجا؟ قلت لك ونعاود لك، انا باديه بيا كي قدرتي يعني تتصلي بينا وتهضري معاها غير profitez. لا غير هضري واش تحقي. واش نقول لها؟ انا كنت نهضر معاها، هضرت معاها، نهضر معاها. هاي والله هاكي تبنيتي تهضري معايا كي هضرتي. ايه والله شحال عندي وانا نتبنى ولي انت تسمي بها وانا نعيط وانا عندي السنة نعيط. لا وان شاء الله اليوم حكمتينا، وهاد الايام الثاني زيدي عيطي وزيدي حاولي حتى تعاودي تحكمينا ثاني. حنا كي نسمعوا صوتكم اليوم وغدوه حنا دائما نفرحوا. احنا شوفي احنا دايما الحصة تاعنا فيها متنوعة، ودايما احنا كي نتواصلوا معاكم وتتصلوا بينا ماذا بينا تمدونا كاع واش راكم حابين. احنا دايما ماذا بينا les recettes اللي تحبوا ديروهم احنا نديروهم، parce que رانا نطيبوا ونحضروا، والاطباق اللي راكم حابينها احنا ماذا بينا هي اللي تكون. لا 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 طيب تاع انت تحبي طيب بكري. ما تبانيش. ما راكيش تباني حورية. الله يبارك ما تبانيش. ايوا صوتك تباني صغيرة. الله يبارك ان شاء الله واحد يكبر على الدين والطاعة. ان شاء الله. ان شاء الله يعطيك الصحة حورية على الاتصال تاعك، زيدي سمعينا صوتك ان شاء الله. الله يسلمك. الله يسلمك. شكرا. شكرا، مع السلامة. شكرا. الله يسهل. يعطيك الصحة ان شاء الله. يعطيها الصحة المتصلة. ونزيدو حنا تاني ما ننساوش نديرو المحلبي. وحنا واش كنا نحكو خالتي دوجا؟ واش قلنا؟ قلنا المحلبي زمان هذه هي الوصفة تاعو، حنا درناها بقانيها، بصح كاين حاجة جديدة اللي راهم يديروها دوكا، وقلنا انت تحبيها بزاف. ايه الله ما عليك. قلتي لي الشوكولا، قلت لك لا لا. ايه واش نزيدو؟ والله العظيم راهي صايمه خالتي دوجا. فكريني ساعات كي تفشل شوية نبدا نعطي لها في الامتحانات فرد فجائي. كوكو ان شاء الله. ما تقوليليش برك كوكو. عندها عقده في noix de coco، لازم نحيها لها. لا لا ماشي noix de coco، la crème fraîche. ال fraîche. هذاك ما نحبوش، انا نحبو هذاك. على بالي ما تحبيهش. ايه خالتي دوجا موالفاك وشفتوا تعودتنا كامل بالاطباق التقليدية اللي ما فيها حتى حاجة moderne. Alors حنا هاد الوصفة التقليدية بصح ما يديروا لها دوكا la crème fraîche. حديري ديري لنا ثاني ال fraîche. لا لا ما نديرش. ديري لنا تاع بكري. ندير تاع بكري. بسم الله، نديروا كلش بارد في بارد يا خالتي دوجا. هكذا السكر. هذيك النهار عند الخضار رحت الصباح في الجمعة، قال لي، قلت له جيت نشري الفتو كامل تاع يعني تاع طعام، مرقه تاع طعام، ندير بالجمعة دائما طعام. وذاك الطفل اللي يبيع قال لي واش خالتي دوجا حديري اليوم طعام؟ قال لي شتي. قلت له وعلى وانت المرة تاعك ما ديرلكش طعام؟ عندها 4 شهور من اللي جبتها ما ديرلكش طعام. دير لك طعام. قال لي لا لا، قال لي قالت لي روح شري لي الطاكوس. قلت له ما قالتلكش ال fraîche معاه. قال لي والله غير ما حبت لي الطعام. قلت له قول هاي جايتك خالتي دوجا نوري لك تشوفي الطعام. تولي ماشي ديري الطعام، تفت لي الطعام. voilà، تفت لي حتى بيدك. ماشي عندك الحق، دائما حنايا نحبوا حاجة كي نديروها بيدينا، ما كاش كيما حنا. شوفي حتى يو كان دوك هديه راهي تزوجت وعروسه جديدة وصغيره جاية للدنيا وتحب حاجة خفيفة كيما يحبوا كامل la jeunesse وليداتنا، وربي يحفظهم. وعندنا اتصال ومعكم نعاودوا نكملوا. الو الو الو، السلام عليكم. نعم انا معاك. لا بس سال عليك الخير، السؤال عليك حنونه. اي سوق هراس. سوق هراس، مرحبا مرحبا، حبك الخير. الله يسلمك، صحة صيامك انت ثاني. الله يسلمك حنونه. ايوا ايه انا ايه مانيش نسمع. الله يسلمك، ما فهمتش يا بنتي واش راكي تقولي. انا هضرتنا زي وانتم هضرتكم ماشي على هضرتك، لا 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 الاخر ال son. ايوه ايه. الله يسلمك، زيدي هضري تشوفي قولي لي واش قلتي لي. قلت لي انا نحبوك ونموت عليك. هاي يحبكم الخير، هاي يحبك الخير بنتي، يحبك الخير، وانا ثاني نحبكم كامل، نحبكم بزاف بزاف. دوك رانا نسمعوا فيها مليح. حاكمه القناة تاع ظهرها نمشي نتفرج عليها غير جاتي. يعطيك الصحة، دايما لازم نحبكم تكونوا أوفياء للقناة. ربي يبارك في عمرك يا ما قلتش، صحة فطوركم. الله يسلمك، صحة فطورك ثاني. مع السلامة. الله السلامة. يعيشك يا أم السلامة يا أم في دنيا. السلامة. مع السلامة. Alors خالتي دوجا وجدت انايا les coupes اللي هما شوفي الله يبارك هليلة العيد وهليلة رمضان راهم للزوج هنا. Alors المحلبي راح يكون فيهم، راهو بدا يعقد، حنا دوكا لا يعقد نحطوهم نديروهم تزيين كيما قلنا من قبل بشوية تاع قرفه، شوش الورد، وكل واحد واش يحب، ونديروهم يبردوا، لازم يتاكلوا باردين. تاعي ديري لي فيه غير القرفه. الله الله، كيما انا كيما انا نموت عليها. طمين على بالك. لازم غير هي، غير هي لازم ناكل غير تجيها لي فيها القرفه، تجي بنينه في ريحه وفيها الريحة. نحب القرفه. هاد bien sûr. خالتي دوجا راهو بدا يعقد. حنا واش نديرو دايما نطفوها النار، لازمنا une louche. لكن بركي ايه درتي بغير طالع. دوك نشوفو، بسم الله. هكذا محل بالله الله، شتي شحال شباب بالبزاف. ونزيدو نقدروا نديروا له ثاني شوية تاع مزهر في الاخر. تجي ريحه المزهر، تجي ريحه المزهر. وهنا خالتي دوجا انا نكملهم وانتي واش تقولي لهم؟ نقول لهم تلاقاو على طابله التقديم وتشوفوا الاطباق تاعنا انا ونوال. دائما في نهاية الحلقة تشوفونا دائما على طاولة التقديم بالاطباق اللي قدمناها، واللي bien sûr خالتي دوجا دائما تتفنن وتدير لكم حاجة البنينه والعزيزه. ديك الصحة خالتي دوجا. يسلمك. ايه. اليوم درنا هذوك الخبيزات المحشيين. البغس. ايه، واش درنا فيهم؟ الدجاج. ايه، والفرماج. والفرماج والزيتون. والزيتون وجلجلان والسانوج ديكور. والطبق اللي كان roulé بالباذنجان. الباذنجان. ايه، نفكروهم على بالي انت راكي تقولي شافوا، بصح كاين اللي دوك التحقوا بينا نفكروهم. خالتي دوجا دارت لنا الخبيزات المحشيين بال poulet وال fromage والزيتون وجلجلان والسانوج، والطبق اللي كان roulé بالباذنجان المقلي، ودارت له هذيك الله الله المريقه اللي كانت بيضة بالزيتون، و bien sûr القارص وساير داير هذاك الباذنجان. يعطيك الصحة. وأنا درت لك محلبي. بعد انت درتي داك المحلبي شو شحال شباب. شباب عجبك؟ يا حسرة. أنا تاني عجبوني الخبز وال plat. أيوة. ما شاء الله. أنا تاني ماذا بيا كي يعجبك المحلبي، المحلبي تعرفوه وكاين اللي ترباو به وكاين هذا الجيل هذا اللي ماشي كامل يسمعوا به. احنا ماذا بينا نمدوا لهم هاد الوصفة راهو فيها شتو الحليب، الروز، يعني غير حاجة البنينة واللي تفيد صحتهم. يعطيك الصحة. صح. خالتي دوجا يعطيك الصحة، دايما القعدة معاك حلوة وخفيفة. بعتك إن شاء الله. والطابلة تكون دايما متحوفة. يكون شباب. يعيشك. alors واش نقولوا للمشاهدين؟ نقولوا لهم شهيناهم في الجنة. آمين إن شاء الله. وموعدنا غدا إن شاء الله. غدا إن شاء الله. وقت الساعة، وقت هذيك نفس الساعة ونفس القناة ونفس الحصة مع خالتي دوجا العزيزة، وانتم اللي عزاز علينا دايما نحبوا ان شاء الله نسمعوا اتصالاتكم، مكالماتكم، وان شاء الله يا ربي تاني تبعتونا على المواقع التواصل الاجتماعي كي تحبوا تقولوا لنا اي سؤال وما تحكموناش، ونقول لكم شهيناكم في الجنة كما قالت خالتي دوجا، وصحة رمضانكم وصحة صيامكم وصحة فطوركم وصحة سحوركم. مع السلامة خالتي دوجا. نقص.